السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا مرحبا بكم جميعا وكل عام وأنتم بخير. في هذه الأيام المباركة أيام عيد الأضحى نتوقف معا لنتأمل في معاني هذا العيد العظيم الذي لا يقتصر على مظاهر الفرح والسرور، بل يحمل في طوياته رسائل سامية من الطاعات والتضحية والشكر والتعافر بين المسلمين. عيد الأضحى ليس مجرد فرح وتوزيع لحوم، بل هو يحمل لنا رسالة الطاعة والشكر لله كما فعل سيدنا إبراهيم عليه السلام. ويجب علينا في هذه المناسبة المباركة أن نتجنب الإسراف والطلقات الهوائية والاحتفالات العبثية. فإنه يوم للهدوء والشكر والإيثار، لا لإيذاء الآخرين بغير حق. لا بد أن نتذكر إخواننا المسلمين المكروبين في مختلف أنحاء العالم، وخاصة في غزة، حيث يعيشون الحرب والجوع والدموع في العيد. فتعالوا نجعل فرحنا ممتزجا بالوعي والدعاء وألم الأمة